نعم أول مهاجم. بسم الله الرحمن الرحيم يا شباب، عنا مواجهة أسطورية بين team ال Tribe Gaming و team انريكي. team ال Tribe يا شباب أبطال العالم. أول هجمة من اللاعب هوك، هوك يا شباب هاجم تنانين. نعم يا شباب هاجم هجمة تنانين. كي نزل الدوك، راح ياخذ، ما راح ما راح ما راح ما راح، تقريبا ما اخذ شيء بالسهم. نزل يا شباب حبة skeleton لحتى تفعل له حبة اخفاء، وحبة skeleton لحتى يفعلوا له، نعم لحتى يفعلوا له الاخفاء اللي موجود عند ال town. الان بلش تنزيل تنانين، ولكن الدوك تنين، يا الدوك تنين لما تمشي وتلحق skeleton شقد منظرك مقرف. ولكن هوك، هوك يا هوك، الساحرة والله الساحرة، الساحرات يا شباب، الساحرات راح يدمروا له هوك. الساحرات، الساحرات راح يدمروا له هوك. مشكلة كبيرة الساحرات. اقتلهم يا ال prince، اقتلهم يا ال prince، ارحموا، ايوه اقتلهم يا ال prince، ايوه كفو ال prince، ال prince سريع. الحلو بال prince انه سريع. هوك باقي معه حبة انعاش يا شباب. نعم راح ينعش الدوك تنين مرة ثانية. نعم الآن ممكن ينعش الدوك تنين. نعم انعش الدوك يا هوك. الهجمة ما راح تكون مسح، الهجمة صعبة والله، لأنه صعبة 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 صعبة. باقي معه spell ات، بس الجيش كله بلش يتبخر، وفي قاذفة، في قاذفة مستلم الجيش. الدوك تنين مع الأسف يا شباب توجه لملكة الخصم، وملكة الخصم أخذها لملكة الخصم. راح ياخذ القاذفة، نعم راح ياخذ القاذفة، أظن يوصل القاذفة. لا هون ترك القاذفة، ترك القاذفة وراح لتحت. النسبة سيئة، النسبة سيئة. هلا أبو اللول، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله. نسبة سيئة يا هوك، ممكن وصل 73، رح وصل 73، 73، نعم 73 يا شباب من هوك. أول هجمة لل Tribe Gaming. الآن هل نرى مسح يا شباب من team إنريكي؟ معقول؟ تضرب يا أبو ال meteor. عبود سؤال، في طريقة بند حساب مسروق؟ حاكي الشركة، حاكي الشركة إذا عندك معلومات الحساب، حاكي الشركة، تواصل مع الدعم، أعطيهم معلومات القرية واحكي لهم إنه الحساب انسرق، الشركة بتساعدك. ما عندك حل إلا الشركة، الشركة الوحيدة اللي بتحسن بتساعدك، ما في ولا حدا بيحسن يساعدك بس الشركة. حتى لو كان مغير كل معلومات الحساب، إذا حكيت مع الشركة والشركة شافت إنك أنت صاحب الحساب الأصلي بترجع لك إياه. حساب اشتريناه صح وبعد فترة عمل له استرداد. لا راحت عليكم يا أبو اللول، الله يعوضك يا حبيبي، الله يعوضك، راحت مع الأسف. لا ما في طريقة أبدا تعمل له بند، ما بيتبند أبدا. ديفيد، ديفيد يا ديفيد، هجمت كمان 7 تنين يا شباب، 5 راكب تنين، الملكة سهم، والعملاق ال prince صولجان، كرة تجميد، الآمر كتابين شفاء وخلود، والدوك تنين بالقلب الملتهب ومسدس الصعق. okay ديفيد يا ديفيد. نعم يا شباب، الدوك تنين توجه للدفاع الجوي، غريب شوي. انا اول مرة بشوف دوك تنين بيتوجه لدفاع جوي، صدمني بصراحة. بالعادة بيضرب كل شيء حوالي الدفاع الجوي ما بضربوه، ولكن دوك تنين هالمرة مشي صح. سام خارق، والله سام خارق بصراحة غريب شكله، اخذ فيه كناس، ممكن اخذ كناس فيه. نعم ديفيد يا ديفيد. الثانيين لسه موجودين. نعم الثانيين موجودين يا شباب. الدوكني موجود، معه حبة انعاش، معه سبلات كتير. الامر موجود. البرنس ودع مع الاسف. نعم البرنس ودع يا شباب البرنس، ولكن البرنس رغم انه ودع ممكن ياخذ القاذفة اللي عم تضرب الجيش ومسببت له مشكلة. نعم رح تروح القاذفة، القاذفة نعم القاذفة راحت. حبة صقيع يا شباب استعملها على الدوك تنين لحتى الدوك تنين ما يودع، وجمد القاذفة وجمد بنفس الوقت جمد. والله اخفي غريب، اخفاء فعلا صعبة. لا صعبة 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 والله، صعبة والله، صعبة صعبة، مستحيل. بس رح ياخذ نسبة، اخذ نسبة احسن من شو اسمه، احسن من مين؟ مين هاجم اول لاعب؟ هوك، احسن من هوك. يلا هجمة مقبولة نوعا ما، ما أشبه شي. في واحد معلق على اليوتيوب كاتب لي دسم مناوب، تعال خد لك حذف للتعليق. انقلع، لا تعطي رأيك، ممنوع تعطي رأيك هيك شي، ريح لي حالك. والله الحرب لحد الآن يا شباب لسه ما شفنا شي، لسه ما شفنا شي، لسه ما شفنا شي يا شباب. حرب الزوس والبوم أكاديمي كانت أقوى، والله كانت أقوى. لا يقرأ تعليقي. هي فيها تشويق. حلو حلو شو اسمه. نيبراكس، الله يسترني منك يا نيبراكس. نيبراكس يا نيبراكس، هل يفعل نيبراكس يا شباب ويعطينا مسح ل team الترايب؟ ولا نيبراكس، نيبراكس يا شباب أصعب محمد نصر. نيبراكس أصعب محمد نصر، صار حلم يشوف نيبراكس عم يمسح. هاجم هجمة سوبر تنين، تنين سوبر، سوبر تنين يا نيبراكس. نزل البطل يا شباب. نعم بده البطل تاخذ القاذفة، ما انه اخذ معه حبة زلزال، حكى لك بكفي انه نزل بطلة وهي لحالها رح تجيب لي القاذفة، ولكن القاذفة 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 رح تاخذ القاذفة. نعم رح تاخذ القاذفة البطلة. نيبراكس لم يعد نيبراكس، هوك لم يعد هوك، كرونوس لم يعد كرونوس، عبود لم يعد عبود. حلو هذا المقطع الصوت. عبود لم يعد عبود. okay نزل التنين يا شباب الان كلياتهم من طرف التاون. نزل حبة طوطم يا شباب لحتى يلاهي الحارس الجديد، والحارس الجديد ما يسبب له مشكلة. حبة غضب استعملها للتنانين لحتى التنانين بسرعة يا شباب ياخذوا الحارس، والحارس ما يسبب مشكلة. nice خاصية البرنس، مع انه ما جمدت كل الاشياء الموجودة، ولكن جمدت ابراج النار اللي كان ممكن يقتلوا الجيش. الدوك تنين نزل الان، في امل ان الدوك تنين يتوجه يا شباب، ان شاء الله الدوك تنين يتوجه على الدفاع الجوي، ان شاء الله ما توجه دفاع الجوي، ولكن nice. برج الانتقام راح معه حبة عراقيل، راح يعرقل ال monolith قريبا. نعم راح يعرقل ال monolith يا شباب، وراح يعرقل الاشياء اللي موجودة تحت اللي ممكن تقتل الجيش. انا مستغرب شوي انه نيبراكس ما حط baby dragon فوق ينظف فوق، لانه التنانين كلهم شطحوا لفوق. غريب شوي، غريب شوي، غريب شوي. ال prince رح يودع قريبا. نعم ال prince رح يودع يا شباب. ال prince مع الاسف الشديد ال prince ودع، والدوك تنين ايضا ودع. الدوك تنين لحد الان يا شباب ما استعمل العراقيل. انا برايي الان تستعمل العراقيل، استعمل العراقيل الان لحتى التنين يتوجه على المدفع. استعملها، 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 استعملها وانا اشد تنين، استعملها وانا اشد تنين، استعملها وانا اشد تنين، استعملها يا حبيبي، استعملها، استعملها، لا يموت، لا يموت. ايوه كفو. انا اشد تنين، الدوك تنين، الدوك تنين، الدوك تنين، لا تتاخر، لا تتاخر ابدا، لا تتاخر. والله انا عشت prince غريب شوي. ما باقي معه حبة اخفاء. معقول يفعلها يا شباب؟ معقول مسح هاي؟ مسح؟ مسح والله، والله مسح نيبراكس. نعم يا شباب نيبراكس يفعلها، واخيرا، واخيرا يا نيبراكس، واخيرا، واخيرا يا شباب نيبراكس يعطينا مسح. التكبيسات لم تعد نفس التكبيسات. نعم مع الأسف الشديد، مع الأسف الشديد. والله كفو نيبراكس. نعم يا شباب المسح الأول من team ال Tribe Gaming. الآن يا شباب إذا team إنريكي ما مسح ف team ال Tribe راح يتقدم، لأن النسبة كانت ل team إنريكي. nice والله كفو على نيبراكس، كفو، ما قصر نيبراكس. هذا الشيء فيديوهات المسح. okay ممكن. ال Tribe مثل ما حكوا ال Tribe، ال Tribe يا شباب بس ببطولة أبطال العالم بيستوحشوا. ايش سانتو؟ 14 تنين، اوف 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 اوف، 14 تنين يا معلم. يا معلم سانتو يا سانتو، 14 تنين يا شباب، غريب شوي، غريب غريب. okay نزل حبة فرن يا شباب من يسار التصميم مع الملكة، نزل حبة skeleton ونزل التنانين كلهم من طرف ال town. سانتو سانتو يا سانتو. الدكتور تنين استعمل خاصيته. نعم استعمل خاصية الدكتور تنين. الدعم طلع، الدعم صيادات والصيادات. okay استعمل خاصية الآمر لحتى الصيادات ما يقتلوا له الدكتور تنين. لسه فيها كلام، باقي مع حبة عراقيل ما استعملها. عرقل الغضب، والله غريب شوي، غريب شوي انه عرقل الغضب يا شباب. الدكتور رح يودع. نعم الدكتور يودع مع الاسف. جمد يا شباب. okay مع غضب. وال prince شغال من الطرف الثاني. نعم ال prince شغال من الطرف الثاني، ولكن ال prince يا شباب صعب ياخذ دفاع الجوي، لازم ياخذ دفاع الجوي، ولكن طلع له 1000 حبة skeleton، 1000 حبة skeleton يا شباب. وفي عنده مربع غضب كامل ما متفعل الآن، بس تفعل راح يشقوا له ال prince، فالهجمة راح تكون صعبة يا سانتو. لا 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 ما فيها مسح، ما فيهاش مسح، ما فيهاش مسح يا سانتو. وعليكم السلام ملابيكس، منور ضلعي. 76%. حبيبي فيكس. هذا غلي. ها حيدر غلي هذا ترى. okay، التقدم الان يا شباب ل team ال Tribe Gaming. نعم، التقدم ل team ال Tribe لأبطال العالم. عبود لسه في تعليق بلا هجمات؟ شلون يعني؟ لا قصده lag، قصده بتوقع ما فهمت والله. كان قصده انه بتحسب مسح ولا. والله لسه في، لسه في، ايه لسه في. من شوي طلعوني بحرب الزوس، بس كانت خاصة الهجمة، بآخرتها طلعوني، آخر الهجمة طلعوني. موجود لسه، لسه ما صلحوه، بدهم 1000 تحديث صيانة لحتى يزبطوه، بدهم 1000. okay، كرونوس، كرونوس يا كرونوس، ثالث مهاجم يا شباب من team ال Tribe Gaming. هل يفعلها كرونوس يا شباب ويعطينا مسح هاجم بجيش روت رايدر؟ البطل تدمجت كتير، ولكن البطل فوكس راح بمكان والبطل راح بمكان. نعم يا شباب، كرونوس يا كرونوس، الكرونوس، الكرونوس يا شباب بده اقل شيء ياخذ. لا والله ما راح تروح، ما راحت يا شباب، ما راحت يا شباب على، والله البطل ماشي معلم عكس التوقعات كلياتها. سهم خارق، اوه nice والله، سهم خارق اسطوري، اسطوري السهم. كان بده يا شباب، كان بده، كان بده ياخذ برج الانتقام بالبطلة، بس مع الاسف البطلة ما اخذت برج الانتقام، وبرج الانتقام ضل موجود. نعم برج الانتقام ضل موجود. كرونوس يا كرونوس، ممكن دوك تنين ياخذ برج الانتقام. استعمل خاصية الآمر الآن، غريب شوي استعمل الآن خاصية الآمر، أنا حاسس إنه شوي استعجل فيها، ولكن خلينا نقول إنه حمى الدوك تنين وحمى الملكة من إنهم يموتوا. كرونوس يا كرونوس، الكرونوس الحارس، وأخيرا راح لك حارس. نعم وأخيرا يا شباب الحارس راح، والملكة فاتت مع الدوك لحتى تاخذ له، نعم يا شباب لحتى تاخذ له ال town وتاخذ له كمان. عرقل برج الانتقام، غريب شوي عرقل. ما عنده spell ات للملكة، لأنه ما عنده spell ات للملكة أبدا، ما معه spell ات، ما معه ولا spell للملكة. برج النار ضل بظهر الجيش ولا صعبة، صعبة. برج الانتقام يا شباب قتل له كل شي، الآمر راح، معه لسه خاصية البطلة. استعمل البطلة. لا يا عباس لا. الله لسه في root ترى. استعمل خاصية البطلة. يا عمى شوف الوقت يا حرام، والله هجمته حلوة، حرام والله. 95، 95، حرام والله هجمته حلوة، بس لو راح معه برج الانتقام كان بيمسح. 97 حسبوه، لو راح برج الانتقام كانت حلوة والله، كان مسح. ايه عادي عادي يا عباس، مثل ما حكيت لك عادي، glitch glitch، ايه مو esport. كاري كاري يا كاري، كمان تنين. اوف شو قصة التنين يا شباب. تصميمي، تصميمي يا شباب. كرونوس حاطط تصميمي كرونوس. ها تمام، اشكرك وردة حبيبي يا عباس، يا welcome. كرونوس يا كرونوس، الكرونوس، يا الكرونوس، هل تصميمك راح يصد امام ال carry؟ okay نزلت يا شباب كلياتهم من تحت. والله يا شباب هالتصميم صعب، هالتصميم صعب يا شباب، والله يا شباب تصميم صعب، ما سهل ابدا ابدا، صعب التصميم جدا صعب. التنانين الحارس بس ياخذ من الغضب معلم بيستوحش. نزل الملكي من اليمين، الملكي شو مع الملكي؟ مع مرآة وعملاق. بده الملكي اقل شيء يا شباب الملكي توصل للدفاع الجوي، ولكن الملكي والله خسرت الخاصية، خسرت الخاصية. وال town، ال town ما راح، ال town عرقل يا شباب، عرقل المونريس، غريب عرقل المونريس. والله nice خاصية ال prince، خاصية ال prince أسطورية، أسطورية خاصية ال prince والله يا شباب. جمد فيه برج الانتقام وجمد فيه الحارس. ال prince يا شباب ممكن ياخذ له برج الانتقام. ال prince، ال prince انعش الدوك تنين لحتى الدوك تنين يتوجه على برج ال archer، ولكن الدوك تنين يا شباب ممكن يودع قريبا الدوك تنين، لانه راح يمسكوا الموناليس والتنانين تقريبا كلهم ودعوا. carry، carry يا carry، معقول لسه فيها كلام؟ معقول لسه فيها كلام؟ لا ما عاد في كلام خلاص. هالتصميم عندي يا شباب، التصميم، هالتصميم عندي. هذا تصميم stars والله صار لي عم استعمله شهر، شهر صار لي عم استعمله. صار لي شهر عم استعمله. Okay. 88، 89، 89، 89 يا شباب من carry. تصميم بلور لو بلوبر بينت We still need 4 members to stars. Okay هذا بده 4 لاعبين للدوري. عادي لا تكتمي، عادي خليه ما بيأثر. بده 4 لاعبين. بالنسبة لمين؟ لل tribe، لل tribe ما كتمته. التقدم لل tribe بفارق نجمة وبفارق النسبة. ما خلصوا العمال تبعي، خلصوا يا أخي، خلصونا. تعال بيع، جيب مكيف، شيل مكيف. وش أفضل معدات للملوك تشوفها؟ والله يا خالد، والله يا خالد حسب انت جيشك شو هو، جيشك شو بتستعمل. هلا افضل المعدات يعني بشكل عام، خليني اعطيكم بس سريع قبل ما يهجموا. المرآة والعملاق، ال prince الصولجان وكرة التجميد، الآمر حسب fireball شو بتحب انت، البطل الرمح والحذاء افضل شي ال top. الدوك تنين مع الخاصية الجديدة كتير حلو، مع كمان مع المسدس الصعق كمان حلو. بس انت حسب جيشك. ديما، ديما يا ديما، ديما اوكراني، ديما يا شباب من اوكرانيا. نعم يا شباب، اخذ معه 4 حبات زلزال، معه خاصية الدك، okay خاصية الحارقة كمان. الملكي ما مع سهم خارق. بده ياخذ دعم، بده ياخذ الدعم. والله اخذ الدعم واخذ تقريبا، اخذ كل شيء يا شباب، اخذ كل شيء. okay ديما يا ديما. فكرة أسطورية والله، فكرة أسطورية. أخذ الدعم وأخذ المنتصف لحتى ما يسبب له مشكلة. الدوك تنين راح يودع مع الأسف. نعم الدوك تنين راح يودع وما راح ياخذ القاذفة، والقاذفة راح تضل تضرب بالجيش ممكن 5 سنين، ممكن 6 سنين، ممكن 10 سنين. والحارس تجديد ما عم يروح، الحارس تجديد موت يا الحارس تجديد موت، هلكتنا، دمجتي لي ال healer، حتى ال healer دمجتهم، الله لا يوفقك. الملكي ممكن، الملكي والله صعب الملكي. الملكي خسرت خاصية مع خاصية الملكي. معقول تاخذ القاذفة الملكي يا شباب؟ الآمر، اوه الآمر دمه نقطة. نزل الملك من اليمين، والملك يا شباب، الملك يا شباب معه الجيلي وراح يستهدف الدفاعات فقط، ولكن علق ملك الخصم، راح ياخذ ملك الخصم على كل الاحوال. القاذفة، واخيرا راحت القاذفة، والملكي ما وصلت لها، الجيش هو اللي اخذها. الملك شغال شغل اسطوري، نظف الزاوية اللي على اليمين بالكامل، والجيش موجود. برج انتقام بالنهاية مو موجود لانه اخذوا يا شباب بداية الهجمة. والله فيها كلام، والله فيها كلام. ديما يا ديما، ديما يا ديما، ديما يا ديما. ممكن فيها كلام، فيها كلام. باقي معه كتير، باقي معه تنظيفات، باقي معه ال dog موجود. اخر spell استعملوا الان. نعم يا شباب، اخر spell استعملوا الان لل dog تنين لحتى ال dog تنين ما يودع، ولكن ال dog تنين لحق ال skeleton، لحق ال skeleton ال dog تنين. منك يا ال dog تنين. يعشق، يعشق ال skeleton ال dog تنين، يعشقهم، يموت، يموت على ال skeleton. نعم يا شباب، ديما يعطينا المسح الثاني ل team ال Tribe Gaming. كفو كفو كفو، بصراحة الخاصية أسطورية، خاصية ال dog استعملها أسطورية والله، أسطورية أسطورية. هجمة حلوة من ديما، ما قصر الديما. nice. عبود، مين فاز، البوم ولا الزوس؟ الزوس، الزوس أقصاهم. لا ال Tribe عم يقدموا أداء حلو، ال Tribe عم يقدموا أداء حلو لحد الآن، مسحين عندهم حلو والله. بس team انريكي اللي كنا متوقعين منه أداء حلو لحد الآن ولا مسح. team انريكي ولا مسح. هلا حصرا لازم نمسح، حصرا. أي شيء غير المسح راح يودعهم، إلا إذا ال Tribe جابوا 1 star. وهني مسحوا. okay، الآن الهجمة من اللاعب رقم 5 من team انريكي على تصميم نيبراكس. okay، احسن يودعوا، ما بحبهم. صح، انت من شوية بالتوفيق للجوزيفين. يا خاين ببالك مو شايف، انا مو شايف، لا شايف، شايف. منورين شباب جميعا، اللي ما تابعني يتابعني يا شباب، اللي ما تابعني يتابعني يا شباب. باقينا شوي بنوصل 3500 متابع. واللي ما حط like يحط like. الملكي، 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 الملكي سوى استدعاء، نعم سوى استدعاء وسحب الملكي اللاعب رقم 5 من team انريكي، ولكن ترك ال healer كأنه هاجم يا شباب، كأنه هاجم مع الجيش. archer خارق، والله شكله archer خارق هاجم. الهيلرات ودعوا، ما بقى عنده إلا حبتين healer فقط. نعم حبتين healer فقط. يا مدري شو اسمك يا تشانو. والله قاذف الحمم يا شباب، والله عرقل عرقل، شكله عم يسمعني يسمعني. المشكلة الجيش رح يودع لأنه ما عنده healer، لو عنده healer كان في ممكن أقول لك إيه ممكن يكون يصير شيء، بس ما عنده healer، ما في healer، healer ما موجود هنا، غير موجود ال healer. dog تنين، والله nice، dog تنين رح ياخذ، والله أخذ بالمدفع. نزل الملك من الطرف الثاني، الملك أعطيه خاصية ال dog، روح حافظ على الملك، أعطيه خاصية ال dog، خاصية ال dog هلا، خاصية ال dog هلا. يستعمل خاصية ال dog، كان جمد دفاع الجوي. صعبة والله، صعبة صعبة. صعبة صعبة. لو الدوكني ما مات كان ممكن ايه. لو استعمل خاصية الدوك لما كان واقف هون كان جمد ولا دفاع جوي، ما كان قتل الدوك، كان ضل الدوك شوي عايش. كان عنده حبة طوطم كان بيحسن بيحميه. الجيش رح يودع الجيش، ما معه healer، لو معه healer عبود في كده البطولات حدا من ال clan قفلت الخريطة في المسح. ايه في team ال Only Esport سكر حرب سكر حربين ورا بعض 15 نجمة. team ال Only Esport سكروا team الكاري وقتها، طحنوهم طحن ال team الكاري. يمكن الصورة هلا موجودة عندي، الصورة ما متأكد والله الصورة موجودة. مش هذا أخذ هذا 72، 72 أخذ. اوف اي مركز هدول موجودين؟ هدول بكره رح يلعبوا، بكره رح تكون مباراة حلوة كتير. بكره بكره يا شباب ال Boom Academy وال Win or Die ال Only Esport رح تكون نار، مباراة رح تكون نار. الفائز بيناتهم رح يلعب مع الدسم، اللي بيفوز من بينهم بيلعب مع الدسم. تخيلوا. شو بطولات كمان اليوم؟ بطولات اليوم هدي شوي اشوف بطولات اليوم، بطولات اليوم ماتش. شقد اليوم بالشهر؟ اليوم قلنا بالشهر شقد؟ 2 بالشهر. تمام. في بطولة هلأ كمان رح تلعب والله حلوة، بس ما رح بس لا team الكتروس رح يلعب، بس لا حاج بكفي بطولتين، ما رح بس لا. الدسم كمان متقدم ايه، لانه امبارح فاز الدسم، فاز على الكاري، اقصى الكاري. شباب انتو شايفين الجيش يا شباب؟ 33 بالون، 33 بالون يا شباب، 33 بالون. ايه رح انشر ايه. ولافا شو عم يعمل؟ ريكيرس، ماذا تصنع يا ريكيرس؟ الحارس ضربة واحدة بيطب 10 بالون، ضربة واحدة من الحارس. ضربة واحدة من الحارس يا شباب بيطب 10 بالون. راحوا البالونات، ما ضل بالون. والله ريكيرس مجنون، هذا ريكيرس مجنون. لا انتوا تخيلوا يمسح بس، تخيلوا يمسح بس، شو راح يكون شعوركم يا شباب اذا مسح؟ تخيلوا بس يمسح، تخيلوا يمسح بهذا الجيش. والله مجنون ريكيرس، يا ريكيرس. استعمل التسريع، nice. نزل كمان يا شباب حبة لافا. انا عشان الدكتور نيو والله شكله مسح، والله شكله مسح. لا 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 لا، والله مسح يا شباب، مسح بالبالون. هذا شو؟ ريكيرس، ريكيرس. لا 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 لا، 33 بالون يا مجنون. مجنون والله مجنون، لك شو الجيش كله عايش. لا لا هذا مو مستحيل. ريكيرس انت شو عم تعمل انت؟ انت شو عم تعمل انت؟ 33 بالون. لا يا شباب هذا ريكيروس هذا ما بعرف، ما بعرف، ما بعرف صراحة. 33 بالون. هجمة شو اسمه، شو كان اسمه للجيش؟ لحظة شوي، شو كان اسمه للجيش شباب؟ والله شو كان اسمه؟ لافالون، جيش لافالون، لافالون. رجعنا لأيام الثامن 13. ايه والله، والله كفو، والله كفو. لافالون. والله حلوة، nice والله، كفو. ان شاء الله بنزلها ان شاء الله. نعم يا شباب، الان اخر هجمة رح تكون من team انريكي. حتى لو مسح team انريكي فهو رسميا ودع الملاعب رسميا. مين اخر مهاجم؟ رقم 4 تشانو، يفوز باحلى هجمة. طبعا احلى هجمة اليوم هجمة ريكيراس. ان شاء الله ما اكون قلت اسمه غلط، مشان اذا نشرت المقطع ما الف واحد يقول لي اسمه غلط، اسمه غلط، قلت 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 انت نيبراكس، قلت كرونوس، قلت اسمه غلط. يا اخي خلاص مشيه يا اخي، قلنا اسمه غلط، شو خربت الدنيا يعني؟ ارحمني يا اخي، انسان بيخربط. راح يصير شجع الترايب. عتيق هذا اللاعب، ايه عتيق كتير ريكيراس، وحش ريكيراس. بينشير. اهلين يا ندى، منورة منورة يا ندى، يا اهلا وسهلا. مين دي غير اسمه؟ مين دي غير اسمه؟ مين دي غير اسمه يا شباب؟ بتصير أنيقة. okay يا شباب، اخر هجمة من اللاعب رقم 4 من team انريكي. هاجم يا شباب جيش تنانين، نعم جيش تنانين 8 راكب تنين هاجم. الدوك تنين اتوجه على الدعم، راح يواجه الدعم الان، ولكن دوك تنين استعمل خاصيته برج الانتقام، قريبا راح يقضي عليه. نعم الدوك تنين راح يودع يا شباب، ولكن اخذ تقريبا زاوية حلوة بالبطلة والدوك تنين، ورسم مسار للجيش لحتى الجيش بالكامل يكمل على ال town. okay لحد الان الهجمة ماشي معه تمام. هرب. قريب مسح يا شباب، لسه باقي معه عراقيل، باقي معه عراقيل ما استعملها، ممكن يعرقل القاذفة ويعرقل الغضب لحتى الجيش ما يتبخر. وانعش الدوك تنين. فيها كلام والله، فيها كلام، فيها كلام. عرقل، اي والله عرقل، بس الحارس وين الحارس يا شباب؟ الحارس مع غضب بشق شق. والله استعمل خاصية ال prince، nice خاصية ال prince. الحارس رح يودع؟ لا، الدوك تنين ودع، الحارس ما ودع. هاي 1 star، 1 star، هاي شكلها 1 star، هاي 1 star، 1 star، 1 star. الحارس موجود، الحارس موجود، الحارس موجود، الحارس موجود، الحارس موجود، الحارس موجود، القاذف موجود. هاي 1 star ولا ال prince؟ ال prince، لا ال prince، ال prince رح يجيب، ال prince رح يجيب ال town، لا ال prince جاب ال town. نعم يا شباب، رسميا يا شباب، رسميا team الترايب جيمنج يقصي team انريكي وبقوة وبدون رحمة يا شباب. team الترايب جيمنج ما قصر، ما team الترايب، team ترايب ما قصر ابدا بصراحة. team انريكي بصراحة كان ادائهم ضعيف، ضعيف جدا، ادائهم ما كان الاداء اللي كنا منتظرينه. مبروك ل team الترايب، GG ل team انريكي. نعم يا شباب، ان شاء الله.